ولكم عمر ابو كيان المعروفة. خلاص خلاص. اسمعني كل زين واقول لك ابتسم، اليوم لعيون الموصل اخليك من التواصل تنهزم، حبيبي اليوم بحلقك اخليه يرسم رسم. انت الاب اذا ما تراقب ابنك، ابنك ترى راح يناج، يعني الصراحة يعني لا تقولوا بعلوش ما قال لي. وانت الام بالاخص راقبي ابنك، راقبي بنتك، على مود ما تناجون سوا. okay، وان شاء الله رسالة وصلت. okay، وصل رسالة ان شاء الله، وان شاء الله خير. الموطة ام الالوان، هاي الموطة تفرح طفله. يلا حبيبي، تعال ننزل قدام البيت، خلي علمك شلون يسوي، ما تنسى بعد. يلا عمو، فدوى لك، وانا حيل حيل مشكور منك، وانا هواي احبك واحب الموط اكثر من يمك. هسه حبيبي راح اعلمك على كل نكهات الموطة واعلمك على نكهة الموطة ام الصوصج. ويلي لك، هاي اول مرة اسمع بيها الموطه، لازم اسويها لازم. يلا مشينا عمو، مشينا نروح اسويها، يلا مشي. هاي الموطة برد قلبه. شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين؟ ماكو فرق هنيكي؟ فهموني، اكو فرق هنيكي ولا لا؟ لان هذا راح يموت بالسلنطة اذا فروا، خلي بكس امك بالعيرة مناويك.